كنت اليوم كنتصفح في الفيسبوك ويبان ليا واحد البوست ديال الجزيرة وثائقي كيهضر على ابن رشد. هانتوما كتشوفوا، شوف شنو كاتبين عليه: بقي جسده في الشرق لكن إرثه عاش في الغرب. هذه قصة ابن رشد الذي أحرق الخليفة المنصور كتبه بوازع سياسي. وهنايا أي واحد مثلا في العرب ولا حتى في المغرب ملي غيشوف هاد البوست اش غيظن دابا؟ غيظن ان ابن رشد اصله، يعني اصله من بغداد ولا من دمشق، واخا داك من اندلس يعني من عندهم. وابن رشد في الحقيقة ديالو انه مواطن مغربي عاش في الاندلس، ولكن الاندلس في هذيك الوقت كان جزء لا يتجزأ من الدولة المغربية اللي كانت هي الدولة الموحدية. وهنايا المشارقة لهذاك الحسد اللي عندهم وهذيك الغيرة من كل ما هو مغربي، ما كيحاولوش يعترفوا بالاسهام المغربي في الحضاره العربيه الاسلاميه، واللي كان هو واحد الاسهام كبير واللي خص المغاربه يفتخروا به. يعني بانوا بزاف ديال المفكرين وفلاسفه بانوا في الدول اللي دازوا على المغرب كانوا مغاربه، وكان عندهم اسهام كبير ثقافيا فلسفيا سياسيا، حتى في الغزوات، حتى في الحروب. المغاربه هما الوحيدين اللي كانوا كيتحاربوا مع الاوروبيين وكانوا كيهزموهم. وهنايا في هذا البوست ملي قالوا الخليفه المنصور، يعني بحال كيهضروا على الخليفه العباسي هو الخليفه ديال الدوله الموحديه ومن اشهر الخلفاء ديال الدوله الموحديه. والدوله الموحديه فين كانت؟ كانت في المغرب. العاصمه ديالها فين كانت؟ مراكش. وباش نعطيكم مثلا، باش نعطيكم الدليل وتشوفوا بعينيكم الاصل ديالو، مشيت لجوجل طابيت ابن رشد. هانتوما شوف، ابن رشد الجد الأكبر ولد في قرطبة الأندلس عام 1126 وتوفي في مراكش المغرب عام 1998، حيث عاش وعمل في عصر الدولة الموحدية، وكان من أبرز فلاسفة وفقهاء وقضاة الأندلس والمغرب، متنقلا بينهما في مهام مختلفة قبل أن يتعرض للنفي مؤقتا. كان عنده مشكل مع مع الخليفة المنصور، حيت كان حد الخلاف بيناتهم، وقال لك ابن رشد قال انه خليفة البربر، والخليفة المنصور في هذاك الوقت ما خاصوش اعداء سياسيين واتهموا بالهرطقة، وحرق لي كاع الكتب ديالو اللي انا ضد هذا القرار اللي داروا. ولكن الخليفة كان كيوجد واحد المعركة مهمة في التاريخ الإسلامي والمغربي، هي معركة الأرك. و... و... واللي سوء الحظ هذيك المعركة كانوا انهزموا فيها الموحدين، وكانت بداية انهيار الدولة الأندلسية. ولكن ماشي هذا هو الموضوع اللي بغيت نهضر فيه. أنا بغيت نهضر بأن كل ما هو ثقافي وحضاري مغربي كيبغوا ينسبوه ليهم، ما كيبغوش ينسبوه للمغرب. وهذا كيتسمى غيرة وحسد من الحضارة المغربية اللي كتفوت وكبر كبر من كثير من الدول في المشرق. غنحيدو منهم غير العراق، دمشق والأندلس ومصر. أما الباقي ما كانش عندهم حضارة كاع.